ازيك يا انسه عامله ايه؟ كويسه. بكام الكابوريا المرجان ده السمك ده بعد اذنك؟ ب10 جنيه. ب10 جنيه؟ طب اديني كيلو بعد اذنك. اديلك من ده؟ اه عايز كيلو من ده؟ اه. احطلك فين؟ اهو عندك هنا بعد اذنك. هنا؟ اه. ماشي. احطلك اتنين. ماشي، واديني كيلو مكرونه. قصدي سمك. اه سمك مكرونه ده اديني كيلو منه؟ اه. وعايز كابوريا. وعايز كابوريا؟ اه. انا هحطلك. يبقى كده كام؟ كيلو. كده 25؟ اه. طب اتفضلي. الله، حاجتك لو حلوه هيجيلك تاني. ماشي؟ ماشي. ب10 جنيه، كابوريا ب10 جنيه، سمك ب10 جنيه.